السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. رانا عند محل Galaxy Kids اليوم باذن الله. كامل لوازم البحر، les vélos، les poussettes تاع ال bébé. قعدوا معايا تاني les articles تاع حوايج البنات، حوايج الدراري، ال solde. قعدوا معايا حتى la fin تاع la vidéo، راهي شوية طويلة بصح فيها تفاصيل مهمه، ماذا بيا تتبعوها. الا ما قدرتوش تبعوها كامل شوفوا نص، وكي يكون عندكم الوقت رجعوا وشوفوا النص الثاني باش ما تراطيو ولا حاجة. رانا عند Galaxy Kids كيما عودتكم، كامل واش تسحقوا لولادكم باذن الله. في هاد la vidéo حين تشوفوا كامل واش عنده في المحل. قعدوا معايا دوك نوريكم وين جاي exactement. كيما قلت لكم رانا في عين النعجه، الجزائر العاصمة، بالضبط في marché 720، حي 720 مسكن. bien sûr دوك نوريكم الواجهة. تحبوا تجوا في transport، تحبوا تجوا في المترو، تحبوا تجوا في طوموبيل، كيما تحبوا. هنا هاي لك الواجهات، يعني en face. شوفوا وين راهو صبعي هنايا، هذيك هي l'arrêt تاع المترو راهو تما، ومن هنا لا راهو l'arrêt تاع البوس، وهذه هي الواجهة تاع المحل. ويلا نبداو على بركة الله، نوريكم حاجة بحاجه. قعدوا معايا حتى الاخير الفيديو وما تنساوش تبارطاجيها مع الناس. شوفوا هنا براو حاط كامل les modèles تاع les vélos، الله يبارك. هذيك la partie ليا كامل garçons ياك؟ voilà، عنده كامل تاع من الصغار. catégorie تاع ال vélo كامل عندنا. كامل. يبدا من 26 pouces وحده وحبط حتى ال tricycle الصغير هذا. الله يبارك. عندك هادو كامل في 26 pouces. 26 هادو صغير عليه. عندك نروحوا لل 24 pouces هذا. هذا صغير عليهم. 24 pouces. عندك في ال 20 pouces هادو ما كامل. عندنا qualité شابه، عندنا deuxième premier choix، عندنا deuxième choix، عندك la Chine، عندك فرنسا. d'accord، شوفوا. الله يبارك. هاملك هادو ما في ثلاثة يتشابهوا واقيلا. لا لا، هذه فيه هذا السلة. la marque Philips، هذا فرنسي، حاجة الشابة، roue dégommée arrière ديالو. كاين هذا تاع الجونطا، هذا سومه معقوله، 19 و 80. 19 و 80، كاين زوج وزياده، ça dépend نتوما عندك هذا في الفيات دار 1780. عندك la marque Oxy، هذا حاجة الشابة ثاني ما شاء الله، في ال 20 pouces. هادو كامل اللي انا نوريكم فيهم في ال 20 pouces. d'accord. عندنا 16 pouces، هادو هما هاملك كيف عندي garçon عندي fille، هاملك لي من اللور هادو كامل fille، هادو كامل fillettes، هادو هما garçon كيف كيف فيهم premier choix، فيهم deuxième choix. عندك la Chine، عندك فرنسا. وكاين الصغار كامل من هي هذوك، روحوا نشوفوا. عندنا لهنايا هذا 12 pouces، هذا اللي يبدا من 3 سنين حتى 6 سنين. كاين بنات وكاين، شوفوا. بنات وولاد bien sûr. الله يبارك. كامل في ال 12 pouces. وعنده les trottinettes. les trottinettes كيف كيف، عندنا plusieurs modèles، modèle ما يشبه الخو، عندنا qualité شابه، ال moyen حاجة. منين يبدا ال moins cher كامل؟ تبدا من 390 الف وطلع. وطلع. عندنا حتى ل 890. حتى ل 890 الكبيرة كامل. هذه شابه هذه. voilà. هذه في الجيب فيها les couleurs عندي في. ما شفتوش électrique؟ لا لا، électrique ما نخدموهاش، نخدموها sur commande. هذيك sur commande. ال poussettes bien sûr. voilà. دوك نروحوا لل poussettes، مازال عندي les modèles. les poussettes. كمل مع trottinettes، هذيك عندنا catégorie تاع trottinettes كامل عندنا. كامل les catégories. نتوما واش حبيتو زيدوا بعثوا لهم les numéros اللي تلقاوهم يجوزوا، en cas حبيتو تبعتوا له يبعث لكم les photos، les prix تاعهم. les rollers تاني عندهم، هام اللي عندهم تاني plusieurs modèles تاع les rollers. les rollers عندنا patin roller ثاني، هاي ليك les couleurs تاعها. les patins هام ليك. garçon كاين في ال fillettes. هذه la marque Dino، الروادي تاعها يجو gommés. هذه اللي تزيدو تزيدو تنقص، هذه تلبس من 34 حتى ل 37، وعندنا هذه تلبس من 28 حتى ل 33 على حساب الموديل. على حساب les couleurs. عندي garçon fille، كاينه هذه تجي هكا وحدها دارت 580. عندي كاينه اللي تجيب ال casque و les protèges. هذه بكلش. نعم، هذه تجيب ال casque و les protèges. هادو ما les casques وحدهم؟ لا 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 لا، هادو يجوا مع les rollers. d'accord. وزيد فيها تاع ال coude و genouillère. d'accord. les protèges. الله يبارك. اسامة شوفوا كاين من الصغير للكبير كامل، هادو على حسب les dimensions ياك؟ نعم، عندنا لهنا يبدا من الصغير للكبير. voilà. راسول عندنا يبدا من الصغير للكبير. هادو هكا يجوا simples، وكاين اللي يجوا à fleurs. كاين اللي يجي à rayures، كاين اللي يجي à fleurs، على حسب الموديل. هاو. Les catégories تاع ال parasol كيف كيف. والسومه تختلف على حسب la qualité، على حسب الموديل. d'accord. هاوليك الموديل. عنده حتى الكبير كامل، لا؟ صغير، كبير، moyen. و moyen. voilà، هاوليك الكبير جينو كيفاش يجي. هذا الله يبارك كبير. هذا على الله يبارك. بال chapiteau على جال الريح. دا ايه d'accord، هذا مليح. هذا شدي. مثلا نوري لكم، شوف. يكون الريح يكون الاخر. الله يبارك راهو كبير. كان يحب ال motif. اليوم تاعو gommé، هذا لما يتعودوا يعاودوا يولوا. voilà. اليوم تاعو gommé هذا. هو عنده كلش الله يبارك. هادو هما كامل الانواع تاع les parasols. لو اللوازم الصيفية كامل عندنا. هم كامل. لا. نروحوا les ventilos. ما جبتوش طوابل؟ si كاين. كاين كلش. شوفوا الله يبارك les ventilateurs. عندنا هذه تاع البيرو، عندنا هذه اللي يحب حاجة صغير. هذه 650. هادو ما على حساب les prix، على حساب على حساب الموديل. عندنا في ال carré هكا، كاين اللي يحب حاجة صغيرة. هاي ال poisson فيها 3 vitesses. عندك silencieux، هذه ماشي اللي دير الحس. ما ديرش الحساس. عندك الطويلة تاعها. هادو ما لي جو. هذه في 3 positions، هذه démontable، montée في الحيط normal. ايه d'accord. فاهمه كيفاش؟ شحال دار هكا؟ 490. شوف الله يبارك. ندير الموديل هذا ثاني. شابه هذه ثاني. بزاف شابه. كيف كيف toujours في silence. هاي ليك 3 positions. والله chambre كبيرة. شوفوا هذا موديل شباب، الموتور تاعها بزاف puissant. الله تاعها شغل climatisé، فيها هكذا وفيها en gris. وفيها هاد ال gris هكا. كاين عنده climatiseur صغير ما يلحقش للشنابر يجي يديرها في les couloirs، كاين عندهم جايز كبار وكلش. voilà قدامك هكا. ما يحملش les climatiseurs البرودة. الله يبارك وكاين كلش. هذه ننصحهم بها، هذه silencieuse. هذه ما نديرش الحس. ما كاينش الحس كاع. الله يبارك. فيها كاع les catégories، فيها هكذا وفيها الصغير عليها. d'accord. يكون camping هذايا. هذا اللي يشد البرودة ويشد السخانه. هذا الومنيوم. هذا شغل glacière ويتخبوا فيه les sandwichs تاعهم، يحطوا فيه هنا les jus، يجي الومنيوم يشد البرودة والسخانه alimentaire ما يخافوش. فيه les motifs بزاف شابين. فيه les motifs حسب les parasols. هذا لا حبيتو ديروا فيه سخون ديروا مباشرة سخون، ما تزيدوا والو. الا حبيتو البارد toujours مع هذيك قرعه ما باردة ولا باش تقعد لكم الحاجة باردة. voilà protégé، شوف l'espace تاعو في الشباك. شحال راكو تحدد؟ 190. 190. هذوما les cabas تاع البحر. تاع البحر يقولوا cabas camping. هادو هما هاي ليك la fermeture تاعها ترفد الله يبارك. voilà. voilà روح للبحر ترفد سرابت، ترفد العفايس الخفاف. même le dos تاع هنايا على الظهر ما تجرحش، جاية خفيفة بزاف. فيها plusieurs motifs. الله يبارك. تاعها 190. هذه تاع الترك، حاجة في l'original. ما شاء الله. بالخف la matière تاعها imperméable. هادو 195. تحمل الرماء والرمل هذه. جبتوهم الله يبارك ما شاء الله. هادو شحال من بلاصة؟ bon عندي 3 dimensions فيهم، عندي 4 places، هما يمشيو هكذا يسموهم 4 places، 6 places، 8 places. 8 places هادي 8 places. Les dimensions تاعهم هم لك ال métrage تاعها. d'accord. هي la كيما la photo واقيلا. voilà كيما الفوتو هاي لك سوا سوا طيب هاي لك تفتح simple شغل style كيما نقولوا parapluie. d'accord. ما فيهاش مونتاج ولا تجبديها حتى لك هكذا. voilà تمونطا بال cabas تاعها bien sûr. voilà surtout هادو اللي عندهم بزاف les bébés ولا دراري ما يحملوش الشمس بزاف وكلش. هادو ملاح ملاح ما شاء الله. هادي تاع 3 places. هادي 4 places. 4 places. وتاع 6 وتاع 8. نعم 4 places، 6 places، 8 places. فيهم les couleurs كيما راهم يشوفوا. voilà هذا le prix تاعها ها هو 6500. 6400. كاينه 5500. 5500. ça dépend على حساب البلايص. les maillots تاع البحر كامل عندهم les serviettes. هادي serviette Kappa معروفة، هادي با capuche تاعها. جهة style برموس هاي ليك تلبس مليحة تشد على جنابهم. هادو نورو لكم هكا راهو عندهم الداخل، نشوفوهم بال détail. راهو هادو الواجهة راهم كامل مستالين ونشوفوا الداخل واش عنده. هاملك الله يبارك. هادو les maillots salopettes voilà. هادو راهم tendance، هادو هما حنا كثير جالسين نخدموا فيهم. La matière تاعو premier choix. ماشي تشيما ينشف بالخف، فيه la fermeture éclair من اللور. فيه plusieurs motifs. فيه plusieurs motifs وفيه les tailles. حتى من يلبسو؟ يبدا من عامين حتى 10 سنين. بزاف ولاد ما يحملوا الشمس، toujours يحبوا لهم حاجة اللي voilà. كاين اللي يجيب ال bonnet، كاين اللي يجيب la bonnet. هذا هادو شحال داروا؟ Bon بال sans bonnet داروا 130 وبال bonnet داروا 150 الف. هاليك la matière ال bonnet تاعها معاها زيادة. D'accord. هاليك عندك fillettes عندك garçons. شوفي يعني ال fillettes فيها plusieurs motifs، فيها ويني موس هذه، فيها هذه princesse صوفيا. كيما شوف عندي موديل هذا واحد اخر ثاني séparé. هاليك cycliste وحده، اللو تاعو وحده، هذا séparé. وهذا هما كيما شفناهم salopette يتلبس direct. هاليك princesse ميكي موس. هادو هما اللي فيهم deux pièces. هذا deux pièces في plusieurs motifs كيما تشوف. هادو ما une seule pièce. Voilà. عندنا les maillots هادوك bébé. هادو maillot bébé، هادو من حتى 3 ans، هادو spécial la couche. Voilà دابا هذا plus pratique باش نحي لها بالخف la couche وكلش. D'accord. وما نطبقي فيها الشمس، كل bébé يحتاج بزاف الشمس، هادو بزاف يدوهم les bébés. شحال داروا تاع bébé؟ هادو 70000. 70000. 6 mois تنزل تاعهم، قلشوهم. الله يبارك. كاين اللي يحبوا les pièces هكذا، كل واحد و ال style تاعو. عندنا combinaison هكذا، هادي combinaison بلا fermeture. Fermeture بلا فون. هادو جو garçon fillette يجو pareil كيما راكي تشوفي. شحال داروا هادو؟ هادو 100000. 100000. حتى من فيهم لا فيهم 2 8. 2 8 دقيقة. هذا maillot compétition، هاليك élastique، la matière تاعو بزاف شابه. Voilà يجي style short، هذا يجي compétition، هذا يجي d'origine تلبس direct. Voilà. فيه fillettes garçons، les motifs تاعو بزاف شابين. اللي يحبوا يشوفوا كيفاش يتلبس يدخلوا غير la page تاعنا Galaxy Kids.dz. شباب الموديل هذايا بزاف شباب. شحال دار هذا؟ هذا دار 140000. 140. هي السومه على حسب la qualité، على حسب ال modèle، ça dépend. شوفي les motifs تاعو بزاف شابين vraiment maillot compétition. عندنا هذايا المايو داير حاله بزاف، هذا بزاف شباب. c'est la matière تاعو vraiment خفيفة، نخدموا مع ديكاتلون هذايا. شوف شي يجي وفيه شورت من تحت مستور مستور. هذا باش بغيت نقول لك هكذا اوروبا من فوق، هذا نقولوا maillot Europe. فيه هذا عندي les tailles من 6 سنين هكذا اسامة، من 6 سنين، من 4 سنين حتى ل 14 سنة. Voilà ركز على 14 سنة، 14 سنة بزاف اللي حيلو وش يلبسوا لهم. Voilà عندي لهنا كي نقولوا 14 حب يقول 8 سنين 10 سنين جايبه روحها هذا حاصله بها. Voilà شوف فيه ال uni تاعو وفيه هذا ال motif، هذا بال motif. ال uni تاعو دار 190 وهذا دار 255، فيه مساعدة bien sûr. وشنو فيه les couleurs تاعو بزاف شابين و les motifs بزاف حلوين كيما راكي تشوفي. فيه حتى 14 هذايا المايو، فيه حتى 14. هاوليك يجيب الشورت من تحت، شوف cycliste تحتها مسطور هايل، تجي فيه la robe تاعو تهبط حتى لل genou، و les motifs احسب الذوق تاع المشتري. يجي من اللور croisé، فيه vraiment لبسه شابه. صوري هكذا خير بالشيبان، فيه vraiment لبسه شابه. Même tissu تاعو بزاف حلو، خفيف ينشف بالخف، ما يخافش وليدو يمرض، سواء la piscine ولا البحر. شو les couleurs هما يخدموا بزاف les couleurs flash هكذا شابين شباب بزاف. شوف même الخياطة تاعو ماشي اللي تفزر، هدايا تعوم به plusieurs fois، ما ياكلوش الملح ما ياكلوش الماء. عندنا maillot compétition هدايا في الكبير، هذا فيه حتى ل 16. هذا فيه حتى ل 16. Voilà شوفي عندي فيه deux motifs، هذا في l'original tissu تاعو قوة تاع القوة، des spécial تاع عمان، l'enfant فيه يكون vraiment à l'aise. وفيه هكذا sans manches وفيه demi-manches، فيه deux motifs deux modèles. هذا فيه la fermeture تاع demi-manches، bien sûr يكون demi-manches، يكون فيه la fermeture، ويكون gilet ما تكونش فيه. هم les couleurs تاعو هذا فيه حتى 16 هكذا اسامة، 16 16 ركزوا معايا، هذا فيه حتى 16. اللي بنتها جايبه روحها ما لقات لها باش تعوم تجي لهنا. وراهم كاين les burkinis تاع البنات. كاين vraiment، كاين اللي البنات حجوبي، كاين اللي حب تزيد تسطرها بزيادة، كاين اللي رقاق يحبسوا لهم غير حاجة voilà. voilà شوفوا ليه. شوف الله يبارك mais ال tissu تاعه كاين اللي على ال tissu انا هذا بيجو يبان حاجة خشينه. قوة عندنا سلعه حصرية، هذه سلعه حصرية ما يلقاهاش ailleurs. شوفي même بنيتات حجوبي الله يبارك اللي دايرين الحجاب. les burkinis يمشوا ب l'âge ولا بلا taille؟ كيف عندي 14 16 12 14 16. tissu تاعو toujours في الشباب كيما خدموا في الفن. شوفي فيزو vraiment طويل. les burkinis شحال داروا؟ هادو ما داروا 265 حاجة في l'original 365. 365. voilà شوفي bonnet تاعها شغل خمار ب les manches يطلع حتى الرقبة ما يشوفش على اللحم. كاين وهذا demi حاجة مسطوره voilà burkini في ال demi-manches. كاين شوفوا même اللي ماشي حجابيه يحبوا يلبسوا لها حاجة تكون جايبه روحها شوية، يجيبوا حاجة مسطوره. هاي لك بال demi-manche، هذا ما فيهش ال bonnet، فيه غير deux pièces هكا. vraiment شوفي حتى من يهبط وطويل طويل تاعو الجيب. عندنا الموديل هذايا يجي شغل جوج genoux، انا مصورينه هذا في la page. سمتو مليحة هذا 235. هذا كيف بالكيني شوفي كيفاش يجي مسطور على كل حال. يجي هنا في ال genou هذا تلبس. شوفي فيه حتى 16 بنتها vraiment طويلة، ويجيب ال bonnet تاعو. هاي لك شوفوا هنا voilà شوف شحال طويل الله يبارك. وحده vraiment اللي جايبه روحها طويلة لبس ويجي فيها. هذا شحال l'âge؟ فيه حتى 16. هذا لك 14 14 مازال فيه 16. ويجيب ال bonnet تاعو. هاي لك شوفوا voilà الله يبارك. ال motif تاعو بزاف شابين. هنا السرابت عندنا les capes لهنا هامليك اللي كنا شفناهم من قبل. هادو شوفي كيفاش يجوا style برنوس هكذا. la capuche تاعو يحطها على راسو باش ينشف. هادي ماشي غير تاع البحر، هادي vraiment تاع في الدار يقدر يستعملها. دوك الصيف الناس غير يحبوا يلعبوا بالماء، يحبوا يدوشوا لهم كل يوم. هادي عندي les motifs تاعها غير القوة. هادي شوفي فيها بزاف les modèles، على بالي المشتري مش شايفينها ailleurs ماشي غير لهنا. هادي فيها les modèles، كاين موديل تيجوا قصار لهنا و la matière كي يمسوها شغل لحمهم تشوك. d'accord كاين اللي تنشف وكاين اللي ما تنشفش. دي نيلون هادي حنا مبازينا على la qualité الشابة. هادي كي يمسها شحال دارت هادي؟ هادي دارت 85000. 85. ال client vraiment يرتاح même الويدو ينشف parce que لعبوا بها بزاف les motifs la matière تاعها باش ينقصوا لها في السومه برك. ما تفهمش السومه تكون ناقصه 10000. عجبتني ثاني اللي في يد اسامة تبان la qualité تاعها من بعيد. هذه européenne هذه. voilà شوفوا la qualité تاعها شابه. هذه style تاعها كيفاش تلبس، يدخل يدو من voilà يدخل يدو منا voilà ويلبسها style برنوس هكذا. شوفوا كيما شفتوا هذيك فيها garçon fille. شوف la matière تاعها شابه. هذا ماريو يدخل يدو منا voilà يدخل يدو منا ويلبسها هكذا style برنوس. voilà نشفت فيها. هذه la capuche تاعها. هذه شحال دارت؟ كيف 85000. 85000. هذا خايدهش. شوف و même في وري لي ال bonnet هنايا. شوفي فيه les détails هكذا. voilà شوف فيها plusieurs motifs. كاين garçon fillette. bien sûr toujours garçon fillette. voilà هذه serviette complète طويلة باينة. هذه serviette كبيرة كبيرة ال matière تاعها شابه. Voilà كاين اللي عنده plusieurs enfants يحب لهم سربيته وحده. Qualité ماشي لازم كل واحد يشري له وحده تاعو. La serviette شحال دارت؟ 70000 75 70000. Voilà كاين اللي عنده دراري plusieurs يحب يدير لهم وحده ينشفوا كاع بها وحده تكفيهم. هنا les bermudas. Voilà برميدات هام اللي كامل ميسات هادوما. شوفي voilà عندنا plusieurs modèles فيهم. هذه polo original. شوف هذه فيها حتى 18 18 هكذا اسامة. شحال دارت؟ دارت 90000. 90000. 90000. عندنا les modèles تلقاو وراها. زدنا les modèles اشكالي. هذه كاين les modèles variés خلطين. شوفي خدومه شو style l'homme هذا. tissu شباب هذا. شوفي اللي ينشف بزاف يجي فيه هاد les détails تحتها لهنا باش ينشف. شو la matière الشابة فيه plusieurs motifs. هادو تاع 90000 وكاين les modèles تاع 65 دوك نشوفوهم في ال chariot. Voilà. عليكم. السلام ورحمة الله. شوفوا الله يبارك. 80. هادو مدة تاع 80 عام. كاين حتى les tailles 16 voilà بلادهم جايبين روحهم سمان وكل 18. 18 هو يقول سفيان هاولي 18. كاين بنات يحبوا يزيدهم فوق ال cycliste هادوما تلبس garçon fillette. هاي تلبس في زوج. شوفوا. voilà عندنا ديزني هادوما يجيب les motifs تاع les Mickey. voilà. شوف. هادو enfant beaucoup plus هادوما يجوا من عامين حتى 8 سنين. شابين هادو. شحال هادو داروا؟ 80000. 80. الله يبارك. كما كنتم تشوفوا بازينا لكم على les articles تاع البحر تاع الصيف كما شفتوا كامل. les maillots هكذا، voilà les maillots صغار هكذا يجيب ال bonnet تاعو هدايا. هدايا شوف كيما راه هكذا هكذا Cars هدايا، هذا 50000 تسمى voilà بحاجة قليله ينجم يبحر. هذا ال bonnet. هذا ال bonnet تاع هذا. هاي يجوا معاها. يجيب ال bonnet تاعو هذا 50000 ده. d'accord، به بال bonnet. به بال bonnet تاعو فيه plusieurs motifs. voilà هاي ليك مايو ب50 سلبيته ب70 وهو بحر. وكاين الموديل هذا اللي شوية. هذا cycliste. هذا cycliste، كاين يحبوا la piscine. la piscine ما يقبلوا لهمش les cuissettes يديمونديو لهم cycliste. cycliste voilà maillot cycliste pour garçon هاوليك شوف اش يجي هاي ليك. كاين فيهم plusieurs. هو qualité شابه هذه qualité originale من تحت شي يجي doublé. هاوليك كاين يجي fillette. voilà عندهم الاختيار، عندهم الاختيار، عندهم grand choix لهنا. الله يبارك. شوفوا هنا تاع ال chariot. هذا تاع ال chariot هامليك. هادو كامل 60. 65000 65000 هاوليك هاو ال prix تاعهم. 65. عندهم grand choix. هاوليك شوف كل motif فيه 3 couleurs 4 couleurs. شوف شوف الله يبارك عندهم le choix لهنا les modèles تاع البرميل طويلة. الله يبارك. كاين plusieurs motifs اللي هنا فيها. هادو كي معاهم لا معلقين هنايا. كاين تاع 80 65. هنا voilà l'essentiel هنايا تاع هنايا اللي كاملة وهنا 65000. voilà هنا خيره. هنا ترفد وتخير. هادو هنا c'est des débardeurs تاع العومان هادو. لا لا normal. لا لا normal. تاع صيوفي. هذا كي يخرجوا من العشية من البحر يكونوا bronzés ما يقدروش يلبسوا اللبسه يدوا لهم هادو. جاب لكم تاع كي تروحوا كي تقعدوا كي تخرجوا يبحروا باذن الله. ان شاء الله يا ربي. شوف هادو ما garçon. garçon هادو هادو ال matière شابه 50000 برك. هذا فيه سبيدر مان فيه بزاف les motifs. هذا فيه بزاف les motifs حلوين. شوف الله يبارك وفيه les tailles. هادو هنا وشنو؟ هادو les débardeurs fillettes les tailles كبار فيهم حتى ل 16. 16 كيما هذا ال gris 16. شوف شحال شابين هايلين هايلين صيوف. شحال داروا هادو؟ 60000. 60000. 60000 فقط. الله يبارك. هنا la partie enfant هادو ما enfant هادو صيوفي voilà جبنا لهم هادو sport. les tenues خفيف ظريف تاع 90000 فرق ودور. هادو ما كامل 90000. الصيف هذا واش يحتاج؟ تاع tous les jours. كاين تاع 70. sport 70000 très bien. كاين اللي حاب tenue sport هذيك حاجة شابه هذا دار 190000. 190. عندنا les tenues هادو تاع الصيف هكذا يعني bébé هكذا coton. جبنا لهم حاجة بزاف قوة. هادو ما bébé. هادو bébé ياك. voilà 150. تاع كل يوم. qualité شابه بصح ماشي كيما دوك اللي يدوروا تاع 100000 تاع تغسل وترمي. ensemble. هذا ensemble. ensemble. هادو كامل هادو des ensembles تحسبها لي غير les tricots وحدها. ensemble شباب تاع خرجه هذا ماشي. d'accord. هادو 150 la qualité تاعهم شابه. كاين تاع 100000 70000 يديروا السواقي بصح هادو في la qualité شابه. d'accord ندخلوا هنا القوة. هادو تاني وشنو هادو sport ولا بحر؟ هادو ما ماشي sport، هادو voilà sport NBA هادو. هادو sport NBA حاجة بزاف شابه راهي الدور في اللون جبناها لهم في l'enfant. هادي la qualité تاعهم شابه بزاف شابه هادو حاجة good حاجة vraiment présentable. شوفي la qualité تاعها الله يبارك. هذا شوفي كيفاش يجي. يخولفكم دائما يجيبكم حاجة ال moins chère وحاجه الغالية. تقلاش. هادو هما هنايا شحال؟ 270. 270 فيها مساعدة، بصح vraiment حاجة originale ان شاء الله يبارك. انا مصورينها في la page، اللي حاب يدخل la page تاعنا نخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف. فيها plusieurs motifs، كل موديل فيه trois couleurs. شوف الله يبارك، حاجة vraiment présentable. هذا كيروح لدار مانو ما يحشمش. voilà هذا باش كيروح لدار مانو يزوخ به. شوف يبان maigri يقول جا من فرنسا هذا. شوف الله يبارك. شوف هنا هذا يا شوف الله يبارك. هذا تدي في الضايفي به، راح وليدك يتضايف ولا في العرس يبان شباب، يبان باللي maigri. شوف voilà شوف الله يبارك، qualité تاعو شابه، واللي طايف فيه حتى saison. هذا اللي طايف تاعو فيه حتى saison. الله يبارك. كل موديل فيه les couleurs تاعو بزاف شابين وباهيين. vraiment صيو فيه حاجة qualité، la matière ماشي اللي تعرق. شوفوا الواقع. وهنايا فيه ال bleu، فيه ال bleu تاعو حلو ولا ما تشبهش. انا مصورينهم، ومن بعد ان شاء الله نزيدو ندير لهم les photos تاعهم ان شاء الله. نديرو vidéo spéciale les photos تاعهم. هالي شوف الله يبارك. الأناقة تتكلم. الام بي اي شو الله يبارك. vraiment ماشي خسارة في وليدك. 270 شحال تساعدو صفير 250. شو الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. ensemble vraiment شباب تاع صيف. الله يبارك. تاع قوة، qualité، Galaxy Kids. هنا bien sûr bien sûr voilà بقاو لنا les ensembles هادوما راه ندير لهم promotion. شحال promotion؟ راه هنا 20% promotion 20%. بقاو لنا حبات تسمى ماشي كلش، ماشي كامل ماشي لا كامل la série. voilà كل موديل كاين فيه حبه زوج ثلاثة اربعة. المهم كاين اللي في العيد ما قدروش يشرو جاوهم غاليين ومنا رانا دايرين لهم promotion. ماذا بينا حنا نفرغوا les clients تاعنا كاع يستفادوا. voilà حنا نفرغوا المحل. هو عنده الصنداله. voilà الصنداله كاينه دارت 190,000. هذه 190 شابه، هذيك croisée بزاف شابه هذه. هذه 190. 190 مع les ensembles هذا قوة. شوف الله يبارك، شوفي la qualité. هذه ثاني 190. orthopédie 190,000 نعم مخيطه. الله يبارك. و bien sûr ها كالعادة. كالعادة والعوايد. عندنا هاد ال chariot تاع بنات promotion. هذا تاع صيوفي سومه طرية ودور. هذا 190. هذا واش قعد ولا كاين les tailles؟ لا هذا فيهم les tailles، حنا نديرهم لهم promotion هكذا. تاع سومه طرية ودور. هذا complet kimono كيما كتشوفي 3 pièces 190,000. 190. كاين هكذا بال plissé، سروال plissé كيف كيف 190. شوف شباب سرواله. شباب السروال تاعو تاع خرجه. الصيف طويل مازال الصيف طويل. هذا بدينا بسم الله. شوف شوف plusieurs motifs. عندنا la partie هذا لا 150. هادو هما les robes 150. 150 كاين تاع 130. فيهم حتى 16. نعم فيهم. ندير لكم منها هكا. coupe تاعهم شابه تاع خرجه هايلة. شوف فيهم plusieurs motifs. 150,000 ودور. هذا chariot كاع يعطيك 150. 150. عندي هنا ثاني شوية promotion هاي. هادو 190 ensemble. 190,000 ensemble complet. هاي تاع خرجه صيوفي تاع دوره. فيه les motifs هادي كيما كتشوف. عندي des robes هكذا ثيابي ديرو 120,000 ثيابي هادوما فيهم les tailles من عامين حتى 8 سنين كيما كتشوفي plusieurs motifs. هادو 120. عندي ensemble هكذا coton 150. هذا كاين des robes، كاين des pyjamas 80,000. هادو 150. هادو des ensembles 150,000 البونطالون تاعهم. الله يبارك. وكاين الداخل voilà كاين عفايس الداخل. الله يبارك عندكم le choix. هادو كاع راهم promotion تاع العيد. عنده تاع البحر، عنده تاع الرقاد، عنده تاع الدار، عنده تاع الخرجه. نتوما واش حبيتو من ال bébé حتى ل 16. نعم رانا حاليا كاين des articles تاع الاولاد حتى ل 18. حتى ل 18 voilà راهم حالين كل يوم من 9:30 حتى ل 9:30 تاع الليل. الجمعة والجمعة. الجمعة بعد الجمعة اللي ما يكفيش الوقت في النهار رانا حالين في الليل ان شاء الله. شوف كل ايام الاسبوع. هادو ما des ensembles اللي قعدوا ثاني. هادو اللي قعدوا كاع راهم promotion 20% 30%. كل موديل على حسب ال pourcentage تاعو. الصنداله. كيف كيف، كلش راهو promotion، كلش راهو promotion. كيما الصنداله راهي كاع 880,000. كاع. 180. كاع 180، هذا ال prix القديم. ال prix القديم تاعها راهي كاع. راهم كامل 180. ما بقاوش فيهم بزاف، المهم تلقى ال pointure تاعها نحسبوها 180. les pyjamas شحال هكا دايرين؟ بيجاما راه 150,000، سقطنا على هذه 130. 150، كاين تاع 130. هكذا 100,000 les pyjamas كل يوم تاع باربي. عندنا ensemble هذا بزاف شباب ثاني هبطنا له. هذا فيه ثاني ال sac à dos. ال sac à dos تاعو هذا دار 220. 220 au lieu 290. يعطيك الصحة. شوف. شوفوا الله يبارك، عنده هكا وحدهم. بونطالون وحدهم داروا 90,000، فيهم uni وفيهم la fleur كيما راهم يشوفوا. هادو هنا كامل la remise راهي 20%. راهم يلقاو ça va. voilà شوف الله يبارك، عندكم le choix. كاين لي وحدهم. لي وحدهم راهم 190,000. 190. 190,000. très bien. عندنا هادو كاع راهم 20%. هادو كامل moins 20%. 20% par exemple هذا كان يدير 345 يوصل لي حتى 230. d'accord. voilà même هادوما تاع فرنسا هادوما. même لا كي تشوفي فيهم 15%. 15 voilà justement انا حنسقسيه parce que دوكا نقتهم كاين 15 وكاين. هادوما شوف الشباب بزاف، هذا تاع عراس تاع خرجه. هو كلش راهو 20%. هنايا راهو 20% كلش. شوف هادو بقاو حبات. شوف هذا انا مدخله تاع مسيدي صباح هايل كاع. هايل شباب هذا. هذايا راهو 20%، كان يدير 475 هذا يوصل 390,000. même هاد les ensembles اللي داروا حاله ثاني كان promotion كيما كتشوفوا، ما بقاوناش بزاف، قلنا نفعوا بهم les clients تاعنا حنا نفرغوا وهما يستفادوا. شوفوا هادو كاع les modèles شابين شوفوا ما شاء الله كامل 20%. كانوا غاليين شوية، كاين اللي ما لحقوش راه ندير لهم تخفيضات عامة باش هكا تبروفيتيو. الله يبارك. هذا هنا ensemble ثاني في ال coton. هذا ensemble coton، هذا راهم شحال هذا؟ 270. ندوزو la partie اللي هنا تاع ال bébé. هنا وداير le coin هذا فيه. voilà انا داير ال côté هذايا spécial bébé. voilà هكذا مشايه يحبوا يهنيو ولا عندهم les bébés تاعهم ولا هاليك عندنا مشايات كاع les modèles كيما كتشوفي plusieurs couleurs garçon fille كاين les couleurs mixtes. les ventilos كيما اللي شفناهم برا هادو. voilà عندنا showroom هنا شوف à l'aise les modèles هذه تاع silence اللي يقول لك تاعها صغيرة. وكاين كبيرة تاعها فيها ال minuteur تاعها، فيها gauche droite هذه تخدم هنا mouvement، فيها les motifs كاع اللي تجيب لك حل حسب la catégorie تاعها كيما تشوفي. عندنا هذا siège bébé chaise manger هذايا فيه les modèles. عندنا الكوسات هذه الله يبارك confort، هادو les poussettes كاع الله يبارك. هادو les poussettes فيهم avant arrière. d'accord هادي avant arrière، هادي شوف les options تاعهم في trois positions assis incliné و couché. هادو original. كاين هادي ترجع balançoire ثاني، هادي balançoire الله يبارك، تمشي avant arrière وترجع balançoire. d'accord شوف الصيف فيه بزاف déplacements، voilà خممنا فيهم جبنا لهم les poussettes كاع les catégories كاع les modèles. انا حتى كرسي تاع الماكلة هاي chaise manger هاذيك les pratiques فيها الغد هذا مثلا جاب عندي تحطو في ال couloir في الكوزينة. voilà وساهل lavage نغسل. عندنا même des crocs هكا حاجة شابه صيوفي تاع البحر، تاع البحر هكايا. شوف هاوليك في ال fillettes وعندنا في ال garçons فيهم quatre couleurs. شحال داروا هادو؟ les pointures يبداو من 30 حتى ل 36 ل 100,000. 100,000 يعني les piscines تاع بحر هاوليك. عندنا les catégories كامل تاع ال piscine من الصغيرة للكبيره، كاين اللي تجي في ال rond كاين اللي تجي في ال carré. هاوليك les modèles. نزيدو نجوزو نوري لك ال bouée. شوف دوزان تاع البحر، دوزان تاع البحر كامل عندنا، même ال jouets تاع البحر عندنا. عندك هكا بيادن هادوما بالمرش ديالهم، كاين هكا carreaux ب tuyau ديالو، عندك هكا تاع دراري صغار كامل les gilets تاع البحر، les brassards هكايا. كاين هادو les raquettes، كاين bouée bébé هايلة bébé هادوما، كاين ف rond تاني هادوك les modèles تاع ال bouée كامل عندنا. هاوليك gilet sauvetage هذايا، كاين les tailles صغار وكبار. voilà. ها كاين الخير. شوف عندنا matelas هادي ثاني تاع la plage، هاي كاين deux modèles تاع les matelas على حسب la dimension ديالها. الله يبارك. Toujours Galaxy. كامل les articles تاع بحر. كانوا كانت غالية. عندنا qualité شابه هكا. وين شوف الداخل من اللور كيش داير. وكاينه هكا، هذه 50,000، هذه 90، هذه 50 وهذه 90. الله يبارك. هادو فيهم يجوا des dimensions ولا كامل كيف كيف؟ dimensions كاين اللي فيها mètre et demi، كاين اللي تجي فيها 2 متر. 2 متر. انت اللي عندك شحال فيها؟ كاين اللي كيما هذه فيها mètre et demi، كاين هكا فيها كيف كيف mètre et demi، كاين اللي فيها تجي فيها 2 متر. 2 mètres d'accord.